لو محتارة تعملي أكل، تعالي لما أقولك على الأكلة الحلوة دي عملناها ازاي. وكمان هنعمل جنبها رز أصفر بالكركم والكاري مصري العادي. تعالي نشوف الطريقة، سهلة وبسيطة وهتعجبك قوي. في يوم لو محتارة ومش عارفة تعملي أكل ايه، دي هتبقى وصفة سهلة جدا. هتجيبي نص كيلو بانيه، هتقطعيه قطع صغيرة، هتحطي عليه ملح وفلفل، 7 بهارات، هتحطي عليه كاري، هتحطي عليه اي تتبيلة مشويات مثلا او اي حاجة انت عايزاها، وحزمة كزبرة. وهنضرب كل ده في الكبة، وهتبقى معانا بالشكل ده، كفتة كده ماسكة نفسها ولينة. وكمان هنعملها في الكيس ده زي الشيف محمد حامد. انا شفت التصبيع الكفتة ده، فحبيت ان انا اوريها لكم. بجيب كيس التلاجة، بفتحه بالنص، وبجيب الكفتة بكورها، وبحط كده زي ما انتوا شايفين، وبعمل كده من فوق